السلام عليكم. اليوم معنا فيديو جديد غادي نقدمو الحلوى ديال الهلال بالكاوكاو والزنجلان. نبداو على بركة الله. كنحتاجو 150 غرام ديال الزبدة، وكاس ديال الزيت ديال العنبه، وكاس ديال سنيده، واحد الخميره ديال الحلويات، فاني، سكر فاني، بيضة. وكنحتاجو كاس ديال الكاوكاو محمر مطحون، وكاس ديال الزنجلان مطحون محمر ومطحون. ونبداو على بركة الله. كنضيفو الزبدة هي الاولى، كنضيفو ليها السكر سنيده، وكنضيفو الزيت، وكنخلطو هاد العناصر، قبصه ديال الملح وبيضه، وكنضيفو كاوكاو والزنجلان مطحونين ومحمرين. وحنا كنخلطو هاد العناصر مع بعضياتها. كنضيفو سكر فاني، وكنضيفو الدقيق على حسب الخليط اللي سبق ليا وغربلته من قبل. كنضيفو خميره ديال الحلويات baking powder. كنستمروا بهاد الطريقة هذه، كنخلطوا العجين حتى كيندمج مع بعضياته. وكنبداو على بركة الله كنشكلوا الحلوى ديالنا على شكل هلال بهذا الشكل هذا، وكنعملوها في صفيحه ديال الفرن. غنستمر بهذه الطريقة هذه حتى كنكمل جميع الكمية اللي معايا بهذا الشكل هذا. كتجي زوينة وهشيشه ورطبه. ندخلوها الفرن، كتجي بهذا الشكل هذا زوينة. كندخلوها الفرن طيب. بعد ما طابت كنفندوها في السكر glacé بهذا الشكل هذا حتى كنكمل جميع الكمية اللي عندي. وها الحلوة ديالنا وجدات، كتجي زوينة وهشيشه ورطبه، وكنقدموها اقتصادية وزوينه، نقدموها.